مدرب جزائري، نسحقوا مدرب جزائري. ما قلنا لكمش جيبوا بالماضي، بالماضي هو ما يوليش. جيبوا لنا واحد جزائري. الشعب كاع يحوس على واحد جزائري. Les commentaires، كتبوا كاع في les commentaires est-ce que مدرب جزائري ولا. خليني تخرجوا لي في الاسماء، رونار، قدور، فلان، إيريك شال. إيريك شال ما يجيش، في نيجيريا عنده ارماده من اللاعبين، مش راح يجي لك وتلقف. جيبوا لنا مدرب جزائري. راك شفتوا المغرب مدرب مغربي، مصر مدرب مصري، شوفوا وين راهم. مدرب جزائري، سبحان الله. دوك واحد يولي يهضر façon عيانه باش تفهموا. خلاص، هادي العابي تاع entraîneur قاوري، خلاص راكو تعبدوا فيهم. مدير confiance وليد بلادك. انا شفناكم كيفاش راكو شفتوا، جبتوا لنا، شفتوا ورانا ندورو. جيبوا لنا مدرب جزائري، سبحان الله، جزائري. الشعب يحوس على مدرب جزائري. راكو عارفين نزيدو تجيبوا مدرب واحد حتى شنو. جيبوا لنا مدرب جزائري ساهل، الله يحفظكم، جزائري. او تبلونا دوكا. حاوزتوه ولا تحاوز ما يهمنيش، المهم يخرج. خوتنا، رسميا بيتكوفيتش خرج من تدريب المنتخب الوطني الجزائري. الحمد لله والشكر لله اللي خرج. دوك المشكل هذا المدرب يستاهل يكون مدرب للمنتخب الوطني الجزائري؟ واش عنده les titres؟ واش دار؟ مالو والو، jamais ما درب في l'Afrique، mais ما يهضرش même pas اللغة à l'aise مع اللاعبين. اللاعبين وكرهوا منه. كيفاش جبتوه هذا؟ على اساس واش؟ كي كنا نهضروا مع الاول حنايا، خلي بالماضي، خلي بالماضي، شفيت كنت انا نهضر خلي بالماضي، خلي بالماضي، يحب الجزائري، يعرف العقلية الجزائريه، يعرف العقلية تاع اللاعبين les binationaux، يعرف العقلية تاع الجزائريين، كان يجي بزاف للجزائر. علاش دينا معاه Coupe d'Afrique؟ علاش قدرنا نديو Coupe d'Afrique اللي jamais ما ديناها من برا؟ هو جابها لنا من برا. خلي خلي، ما خليتوش، جبتو هذا المدرب. ما فهمتش منين جبتوه هذا، كيفاش خيرتوه هذا المدرب. مدرب جزائري. دوك الريح غير نهضر، لازم لنا مدرب جزائري. السلام عليكم. شوف كي يكون عندك مدرب محلي، شوف او يبكي، تكاليفيا اليوم او يبكي. مبروك التأهل لخاوتنا. يونطريني من قلبه، يونطريني parce que حاب يجي يونطريني المنتخب الوطني تاع بلادو، او يونطريني على الاعلام. ما راهوش يونطريني parce que خدمته او خالص، او يونطريني parce que راهو حاب يونطريني. على بالو بلي غاشي راهو في مصر يشوف. حنا الجزائر لازمنا مدرب جزائري على العقلية الجزائرية، لازم لها مدرب جزائري. العقلية المصرية لازم لها مدرب مصري. ما كاش. وفي التاريخ jamais ما بلاد دات كأس العالم والمدرب تاعها أجنبي ماشي من هذيك البلاد. هذه في التاريخ jamais ما صارت. في التاريخ jamais ما بلاد دات كأس العالم والمدرب تاعها ماشي من هذيك البلاد. واش معناتها؟ معناتها منتخب وطني المدرب تاعو لازم يكون من هذاك الوطن. سبحان الله، كان ما كان ni إيريك شال ni قدور ni سان. نسحقوا مدرب جزائري، هذا ما كان.